بونجور تو الموند، مرحبا بكم في هاد لا فيديو جديد من سلسلة الالغوريثم. اللي اختارينا اننا نديرو واحد الالغوريثم اللي نفهمو به لي نوسيون اللي فاتو ونزيدو نستوعبوهم مزيان ومزيان. دونك عندي هنايا واحد الالغوريثم سميتو افيشي، وعندي هنايا كل سطر وعنده واحد المعنى. دونك غادي نفهمو كل سطر وشنو كنقصدو به بالضبط. اول سطر عندي هنايا هو فاريابل ا دو بوين دو تيب اونتيي، سيتادير هادي واحد لا ديكلاراسيون. لا ديكلاراسيون ديالاش؟ ديال واحد لا فاريابل. هاد لا فاريابل شنو سميتها؟ شنو هو لو تيب ديالها؟ اونتيي. سيتادير غنتخيلو هادي هي لا ميموار، سيتادير اننا اختارينا واحد لومبلاسمون ميموار وسميناه داكوغ. لو تيب ديال هادوك لي دوني او بيان اللي غادي يقدروا يستوكاو في ديك فهو اونتيي تو سامبلومون. عندي reçoit 20، سيتادير داك لو كونتوني ديال ديك الفاريابل حطيت فيه 20 تو سامبلومون. عندي écrire salut، دونك منين قلنا منين كنهضروا بإكريغ دونك كنهضروا على ليكران تو سامبلومون. عندي واحد لافيشاج، دونك هنايا شنو غادي تافيشا ليا او نيفو د ليكران؟ عندي هنايا كيف ما كتشوفوا هاد سالو بين جوج شريطات، سيتادير واحد شين دو كاركتير. وقلنا ان ملي كتكون عندي واحد شين دو كاركتير كتافيشا كيف ما هي، داكشي اللي بين جوج شريطات كيتافيشا كيف ما هو. دونك تو سامبلومون او نيفو د ليكران غادي تافيشا سالو. غادي ندوزو لانستركسيون الثالثه اللي عندي فيها écrire la valeur de a et de point virgule a. دونك هنايا عندي اكسبرسيون الاولى واكسبرسيون الثانيه. الاكسبرسيون الاولى اللي فيها لا فالور دو ا اي كيف ما شفنا قبل écrire salut شين دو كاركتير، دونك كتافيشا كيف ما هي. وعندي هنايا فيرغول ليكسبرسيون الثانيه ا شنو هي؟ سي اون فاريابل. وشنو قلنا ملي كتكون عندي اون فاريابل كتافيشا ليا لو كونتوني ديال ديك الفاريابل. دونك تو سامبلومون هنايا غادي تافيشا ليا لا فالور دو ا اي دو بوين 20. Dans l'instruction suivante اللي فيها écrire donner une valeur pour a. دونك هنا عندي واحد شين دو كاركتير، دونك قلنا كتافيشا كيف ما هي، سيتادير غادي تافيشا ليا donner une valeur pour a tout simplement. Dans l'instruction suivante اللي فيها lire a. lire a سيتادير انني كنتسنى من لوتيليزاتور يدخل ليا شي حاجه باش بالكلافي داكوغ. هنا كيجي داك لو رول ديال داك الميساج اللي قبل اللي بي افيشيتو لوتيليزاتور اللي فيه دوني اون فالور بوغ ا، باش يفهم انه راه خصو يعطي واحد الفالور بوغ ا داكوغ. دونك منين كيجي مثلا هنايا جا دخل 10 ودار اونطري داكوغ، دونك شنو كيطرا او نيفو د الميموار؟ هادي قلنا كنعتبروها حنايا كنتخيلوها بحال الميموار باش نفهمو تو سامبلومون ان كل حاجه راه تتحط في بلاصتها اكسيتيرا. دونك هنا منين جا دار 10 ودار اونطري، دونك هاد 10 مشات ستوكات في لا فاريابل ا داكوغ. غادي تسولوني شنو طرا لديك 20 اللي كانت؟ هذيك 20 اللي كانت تو سامبلومون تاكرازات ولات ديك ا فيها 10 داكوغ. بالنسبه للانستركسيون الاخرى اللي فيها écrire la valeur de a et virgule a باش نافيشيو لو كونتوني ديال الفاريابل الجديد ونفهمو يعني لا نوسيون اكسيتيرا. دونك هنايا درت لا فالور دو ا اي 10. حيت علاش 10؟ حيت الاخر قيمه خدات هذيك ا هي 10. دونك كنتمنى يكون ليكزامبل مفهوم. وهنايا باش نزيدو نوضحو مزيان علاش حنايا كنحتاجو اصلا هاد الالغوريثم، غنعتبروا هذه شنو هي. الا جيت سولتكم هي كالكولاتريس. مثلا هنايا درت 5 موان 5 تافيشا ليا 0. غادي تسولوني شكون اللي دار ليا هنايا هاد لوبيراسيون اصلا؟ شكون اللي دار ليا هاد 5 موان 5؟ غادي نجي نقول لكم كاين واحد البروغرام داكوغ، تو سامبلومون واحد البروغرام هو اللي دار ليا هاد لوبيراسيون. مي هاد البروغرام راه ديجا كان شي حاجه، دونك شنو كان ان الغوريثم. وهاد الالغوريثم شنو طرالو باش ولا بروغرام؟ طرات له واحد
traduction. La traduction est un langage de programmation, soit C, soit C++, soit Java, etc. Il y a plusieurs types de les langages de programmation اللي غادي نشوفوهم بطبيعة الحال ملي غادي نساليو سلسلة ديال الالغوريثم. دونك هنايا كتبين لينا ان الا فهمنا مزيان الالغوريثم دونك غادي يسهل علينا ندوزو مثلا لا بروغراماسيون ونفهمو كثار وكثار لي لونغاج دو بروغراماسيون حيت كتولي ديك الساعه غير لا تراديكسيون. داكوغ دونك ميرسي بوكو على المشاهده ديالكم، والا كاينه شي حاجه ما فهمتوهاش ولا شي حاجه يعني بغيتو نزيدوها ولا شي اقتراح دونك ما تنساوش خليوه في كومونتير. مع السلامه.